هضر بالعربية. فيصل طولها يا جماعة، جيب لي ربك شنو صرالو. يا خو واقيل حكموه la police. ها كي طول هكذا اذا فيها إنا. مسكين imagine ضربوه كسروه قتلوه بادي دوك غير راحت معاه والله العظيم. ايه فيصل مافيا مافيا ما يتحكمش خلاص. يا ولدي قلت لكم من الاولى هذه الحكاية تاع السرقة ما تخرجناش على خير، وانتم ما حبيتوش تسمعوا درتوا على رايكم. eh ben voilà هذاك مافيا هذاك. فيصل يا خو واش داروا لك يا خو؟ اسع ما تقوليش ضربوك. انا ضربوني. الله ما انا سير فريتها. صاحبي les passeports وين؟ justement دوك نحكي لكم. اش كي دخلت للدار لقيت شعلت الضوء، لقيت 50 شنوي كاع يتشافوا، خرجوا لي 20 الاولين، ضربت 10 طاحوا 12 حيبقاو 30. شو جا الاول ضربته تبحر ما فهمتش وين راح تبخر، جا ال deuxième ضربته راح يحوس على الاول، جا ال troisième اللي ضربته ب direct وتشو لصق لي في يدي شغل ما حبش يتنحى، درت هكا شغل راح. جا ال quatrième خرج لي موتشاكو، انا الموتشاكو لازم t'éviter، راك تعرف موتشاكو، انا ندير هاك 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 رجلي حصلت زلقت طاحت هاك تشوف. شحال بقاو لي هكذا؟ normalement 16. 16 يا لي كي بقاو لي 50 يا اخو، تقول لي ربعه ما امنتنيش يا اخو، سبحان الله هاني مدقدق كاع اخو. ايه يرحم بابك بادي دوم ما تهدرش، سكتنا يرحم الوالدين، هاد الخطة كاع تاعك ودوك حبيبنا قتلهم كاع. يا ودي ما قتلتهمش كاع، مازالوا لي 16. وحوزوا العديان وحلوا البيبان، وحوزوا العديان وحلوا البيبان، وحوزوا العديان وحلوا البيبان. لا لا تربحكم، لا لا تربحكم يا وجوه الشر، الناس راقدين انتم دايرين عرس وانت راك معاهم. اروح لنا اروح لنا، غابت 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 غابت، ادخل.